السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكل متابعي القناة. حلقة جديدة عن أخبار الرياضة المصرية والعالمية. البطولة الآن تبدأ للأهلي. الأهلي يسحق الهلال السوداني بثلاثية نظيفة على استاد القاهرة أمام 50,000 متفرج. تألق كهربا وإحراز هدف ولا أروع، وإشادة كبيرة بالوافد الجديد للنادي الأهلي مروان عطية وبيرسي تاو، وغضب كبير من الجماهير الأهلوية من اللاعب أحمد عبد القادر، ومطالب بمعاقبة اللاعب واستبعاده بعد المشادة مع المدير الفني مارسيل كولر عقب استبداله. مواجهة عربية تنتظر الأهلي في الدور ربع النهائي. رسميا خصوم الأهلي المحتملين في الدور ربع النهائي لدوري أبطال أفريقيا هم الوداد المغربي أو الرجاء المغربي أو الترجي التونسي. مارسيل كولر بعد مواجهة الهلال: أشكر جماهير النادي الأهلي التي دعمت وساندت الفريق بقوة أمام الهلال، ولأول مرة يحضر هذا العدد من الجماهير. هذه أجواء خيالية لم أكن أعتاد عليها. بدعم الجمهور استطاع الفريق تحقيق الفوز، وأرجو أن يكون المسؤولين راضيين عن الحضور الجماهيري اليوم وأن يسمحوا بحضورهم في الفترة المقبلة، لأن الأمر ليس جيدا اللعب بدون جمهور، فهم روح كرة القدم. أتمنى السماح لهم بالحضور بكثافة دائما. ودخلنا مباراة اليوم بهدف الصعود وسجلنا الهدف الأول الذي يؤهلنا للدور القادم، ولذلك حافظنا على الكرة وتراجعنا قليلا، خصوصا أن المنافس سيفتح خطوطه للهجوم علينا، ولذلك كان لدينا رغبة في معاقبتهم على الاندفاع، وبالفعل سجلنا هدفين للفوز ب3 أهداف نظيف. وأهم مباراة لدينا الآن هي مواجهة غزل المحلة القادمة. نفكر في كل مباراة على حدة. سنطوي صفحة دوري أبطال أفريقيا ونركز الآن في المسابقة المحلية، وأركز دائما في المباراة التي أخوضها وأنقل ذلك للاعبين حتى يكونوا في قمة التركيز، ولو شعروا أننا نركز في أمر آخر فلن يقدموا أفضل مستوى لهم. عقوبات قوية تنتظر الهلال السوداني بعد أحداث الشغب بعد نهاية مباراة الأهلي في القاهرة ومحاولة اعتداء لاعبي الهلال على الأمن المصري. العمري فاروق نائب رئيس النادي الأهلي: سيتم دفع غرامة محمود عبد المنعم كهربا خلال الأيام القليلة المقبلة. مارسيل كولر يرفض منح اللاعبين راحة سلبية اليوم بعد مباراة الهلال، وسيتم التجمع في 8:30 مساء في ملعب التتش اليوم لخوض المران بشكل طبيعي. الأهلي يتلقى إخطار رسمي من اتحاد الكرة بتحديد الساعة 9:15 مساء يوم الاثنين 10 إبريل موعدا لمباراة بيراميدز في نهائي كأس مصر على استاد القاهرة. وإذا انتهى الوقت الأصلي للمباراة بالتعادل سوف يتم اللجوء للوقت الإضافي وبعدها ركلات الجزاء الترجيحية حال استمرار التعادل. الأهلي سيرتدي زيه الأصلي، فيما سيكون بيراميدز ملزم باللعب بالزي الاحتياطي. بيرسي تاو يفوز بجائزة رجل مباراة الأهلي أمام الهلال السوداني. نائب رئيس الهلال السوداني: أتمنى أن تضعون القرعة مرة أخرى ضد الأهلي في الموسم المقبل بهدف رد الجميل لهذا النادي. علاقتنا انتهت مع الأهلي ولن تعود إلا إذا حصلنا على حقنا سواء من الكاف أو من فيفا. اتحاد الكرة يطالب الجهات الأمنية بالموافقة على حضور 50,000 مشجع لمباراة الأهلي أمام بيراميدز في نهائي كأس مصر. وعامر حسين رئيس اللجنة المنظمة لنهائي كأس مصر قال أن تذاكر مباراة نهائي الكأس ستكون بالمناصفة بين الفريقين، ولكن كل نادي سيدفع ثمن تذاكر جماهيره، وفي حالة عدم دفع المقابل المادي سيتم بيع التذاكر للنادي المنافس. الهلال السوداني يتقدم بشكوى رسمية لكاف ضد الأهلي بسبب هتاف الجماهير أثناء المباراة. الكابتن علاء ميهوب على قناة الأهلي: اللعب في النادي الأهلي له أصول، واللي بيعمله أحمد عبد القادر ملوش أي علاقة بأصول اللعب في الفرق الكبيرة. اليوم 10 مساء بيراميدز يستضيف فيوتشر بالجولة الأخيرة والحاسمة لمجموعات الكونفدرالية لتحديد الفريق المتأهل. انتهت اخبارنا. لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك وفعل زرار الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ادعم الفيديو بلايك، والسلام عليكم ورحمة الله.